استخدم حتى تفاجئ المشاهد وتشد انتباهه. استخدم الووش، الزوم اوت والزوم ان. استخدم الرايزر بس يكون عندك مشهد فيه توتر. استخدم الكليك والامباكت بس يكون في عندك معلومة مهمة بدك توضحها في الفيديو. استخدم لينك للأجوبة الصحيحة. استخدم رايجستر لما بدك تجيب سيرة المصاري. واستخدم كاميرا شتر لما بدك تعمل انتقال بين المشاهد. واستخدم الإصبع حتى تعمل لي فولو وتستفيد في الفيديوهات اللي جاية. تحياتي.